السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ان شاء الله راكم ملاح خوتي. اليوم جبنا لكم un nouveau sujet يهضر على la zone d'attente ولا مركز الحجز على مستوى المطارات الفرنسية. كاين ناس بزاف دير فيزا تاع la Chine ولا فيزا تاع l'Ukraine ولا تاع la Russie ولا ويديروا l'escale على Paris Charles de Gaulle ولا على Roissy، l'essentiel يديروا l'escale. اليوم جبنا لكم معلومة اللي تعرفوها باش ديروا كيفاش ديروا الاجراءات، كيفاش demander l'asile، كيفاش ديروا الاضافة للحجز تاعكم، c'est-à-dire مده الانتظار على مستوى المطار باه ما يرجعوكمش في مده 24 ساعة. نشوفوا اولا اي شخص اللي يشوفوه la PAF، c'est-à-dire police de frontière، اللي يشوفوه باللي ما توفرش فيها الشروط تاع دخول الاراضي الفرنسيه، شي يديروا؟ يلقوا عليه القبض، c'est-à-dire ويخلوه في مركز الحجز هذا ولا la zone d'attente، يخلوه حتى يوصل الوقت تاعو 24 ساعة اللي هي من القانون تاعو، c'est-à-dire 24 ساعة قانون الحجز ولا الانتظار. من بعد يديروا يعاودوا يديروا له renvoyer للبلاد تاعو ولا يكمل la destination اللي راهو داير لها فيزا، soit كيما قلنا la Chine ولا la Russie ولا l'Ukraine ولا اي بلاد اللي راهم معلق الفيزا تاعها. نروحوا لحاجة واحدة اخرى، زوجه كاينه الشيء اللي تقدروا ديروه هو demander l'asile ولا contact مع l'avocat ولا مع شخص من la famille تاعك ولا انسان représentant تاعك اللي يقدر يجي يشوفك في مركز الحجز هذا على مستوى المطار. même كاين association، c'est-à-dire جمعية اللي هي تساعد هذو، خصيصا هذو الناس، اللي تحت اسم هذه الجمعية تحت اسم Anafe، اللي من بعد رانا رايحين نشوفوا l'adresse تاعها والمعلومات تاعها والهاتف تاعها، وهي الدور تاعها القيام والدفاع عن الناس هذه اللي تقعد في la zone d'attente. نروحوا الحاجة واحدة اخرى، هي رفض الدخول الى الاراضي الفرنسيه. Lors du premier contact de la personne avec la police aux frontières, un procès verbal de refus d'entrée sur le territoire lui remis. C'est-à-dire الاولى من الحال كي تدخل يشوفوا ديك الشروط ما توفرش فيك، راهم يمدوا لك ورقة باللي رفض الدخول الى الاراضي الفرنسية. Précisant les motifs de ce refus. راهم يبريسيزو لك علاش ما خلاوش تدخل للاراضي الفرنسية، مبينين لك في ورقة الاسباب اللي منعتك الدخول الاراضي الفرنسية ولا القبول. Ce document doit mentionner la langue que comprend la personne et préciser si elle sait lire et écrire. Si la personne ne parle pas français, un interprète doit l'assister tout au long de la procédure. C'est-à-dire لازم الشخص هذا اللي يمدوا له هذه الورقة ويمنعوه من الدخول الى الاراضي الفرنسية اللي راهو في مركز الحجز على مستوى المطار، يليق يعلموه باللغة تاعو. الا ما كانش يعرف الفرنسي، ما يعرف يكتب، ما يعرف يقرا، يجيبوا له interprète، c'est-à-dire مترجم. من حقه باش يكون عند interprète باش يملي عليه شنو هما الدوافع اللي خلاوه يمنع من الدخول الى الاراضي الفرنسية. Il est possible une personne maintenue de refuser d'être réacheminée avant l'expiration délai d'un jour franc qui permet de prendre quelques contacts, famille, avocat, association. De son condition, il faut que la personne demande à ce que soit cochée la phrase « Je ne veux pas repartir avant l'expiration d'un délai de 24 heures à passer en zone d'attente à compter de ce soir à minuit ». C'est-à-dire في الوقت اللي راهو في مركز الحجز عنده الحق في خلال 24 ساعة الأولى هذيك باش يدير أي اتصال مع محامي، مع واحد من العائلة، مع واحد يمثلو، ولا مع الجمعيات اللي تقدر تدافع عليه. Il est également possible de renoncer à ce droit de demander de ce que soit coché la phrase « Je veux repartir le plus rapidement possible ». إمكاني الرجوع إلى البلد الأصلي. نروحوا les droits de personnes maintenues en zone d'attente. شنو هما الحقوق الناس اللي راهي في مركز الحجز على مستوى المطار؟ En plus du refus d'entrée, la police aux frontières doit remettre à la personne concernée une notification de maintien et de placement en zone d'attente qui précise les raisons de cette décision et les droits dont jouit la personne, qu'elle ait déposé une demande d'asile ou non. شنو هما الحقوق تاع الانسان هذا اللي راه في مركز الحجز، c'est-à-dire لازم توفر لهم شرطه الحدود؟ هو حق في المبيت، droit à un hébergement، droit de demander l'assistance d'un médecin باش يشوفوا طبيب، droit de demander l'assistance d'un interprète، c'est-à-dire باش يجيبوا له مترجم، droit de demander l'asile، عنده الحق باش يدوموندي l'asile à tout moment de la procédure. خلال 24 ساعه، اي وقت يقدر يدوموندي l'asile. Droit de communiquer avec un avocat ou toute autre personne, de recevoir l'autre visite, c'est-à-dire كيما اللي قلناها في ال début، عنده الحق باش يهضر مع المحامي، الناس اللي راهي دارت له contact، ولا مع la famille تاعو، ولا مع اي شخص، ولا مع اي جمعيه. Droit de quitter la zone d'attente à tout moment pour la destination hors de France de votre choix, à condition d'avoir les documents nécessaires pour entrer dans ce pays. عنده الحق باش يخرج من la zone d'attente هذه، من مركز الحجز على مستوى المطار، باتجاه الوجهة تاعو اللي راهو معلق لها الفيزا. مهم ما يقدرش يقعد على الاراضي الفرنسية ولا يرجع لبلاده، يخرج بالفيزا تاعو هذيك، يعاود يركبوه ويبحثوه وين راهو رايح. En cas de demande d'asile، دروك الى هذاك الانسان اللي راه في مركز الحجز على مستوى المطار يدوموندي اللجوء، في الحالة هذه، si une personne maintenue souhaite demander l'asile, elle doit le signaler à la police aux frontières. Un procès-verbal de demande de l'asile lui sera remis. يدوموندي la police، هذوك قال اللي راهم عندهم على مستوى المطار، يدوموندي على شرطة الحدود على طلب اللجوء، يقول لهم اعطوني طلب اللجوء، يدير la demande تاعو. نزيدو نكملو. La personne sera ensuite auditionnée par un officier de protection de l'UFPRA. هذا الشخص اللي دار la demande، اللي راه على مستوى مركز الحجز، يجيه واحد ممثل تاع l'UFPRA تاع.